ونايم المدلول حلوة نومته. حماد، حماد. اه يا معود، شو تريد؟ اصحى اصحى ابوي، اصحى. شكو، شبيك؟ يلا يلا يلا، قوم قوم قوم. وين اقوم؟ ولك جبت لك شغله اليوم، شرط بنص ساعة ها نصير تجار. ما شوف صاير فيضانات، مطر. وذا مطر وين؟ هذا الريع والمطر هذا من ينزل عليك ايه. تشني يطير الذنوب مالتك كلها. وانا اللي بالذنوب كلها، وهسه تريدني اطيرها؟ كان لازم. يلا ابوي توكل. وين اتوكل؟ هي تقول لي وين؟ ابوي اللي مفطر. شني؟ الافطر طلع هسه، العربان راح تطلع علي وتخلصه كله. يلا ابوي. وين؟ هي راعده؟ هي مطر، مطر قوي على مود يطلع الافطور؟ هو يعلمنا هذا جيل 2000، ولك ابوك قاضي عمره بهالسوالف، متسان بالعرب، ما مخلف طره ما راح جايبها وجاي. وهسه تريد تطلعنا في المطر؟ امشي امشي، ما عليك، قوم. صدق انت ما عندك رحمه. امشي، البس قمصتك وراي، يلا. انا لك الوحيد طلعني بالمطر. تقوم لو تشوف عين الحمراء من عندي. يا ابا قوم قوم. يلا. قوم. وراي، الحقني للدراجه. يلا نوب بالدراجه. يلا. مطر وبري، اكو رعيده من هاي الزينة وتطيح على راسك وانت تتلم افطر من الصبح. وين رايح؟ يلا ابوي محمد. وين بالدراجة؟ وين يا عزيزي؟ على هذا البرد بالدراجة؟ وش السالفة؟ ها ما تشتغل، ادفع لي ابوي. وين باردة وهم دفع. دفع يا بعد روحي، دفع. سيارة من سياراتك. ولا ادفع، ايه. يا يابي، الموضوع من السيارة تطلعي. ايه. ما خليني اشتري افطر من السوق وترجع. ها. والله. ولك ابوي عيش حياة البرية. ولك يا برية، مطر، تعال ادفع. والله. دراجة. بس طيب مجال. سياراتك. ايه، يلا ابوي، صح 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 صح، اصعد اصعد اصعد. يا ابني يا ابني. يلا ابوي محمد، يلا. وين تعبت اني. شنو صار بيك؟ وين من وراك؟ وين؟ ما فايق. قلت لك البس لك حلوة يا ابوي. ابوي انت خليتنا نتنفس، حتى وهي بالقوات مسحته بكل. امشي امشي، افطر افطر. لك ابوي والله وقف. لا كم الله لا شيء. ولك عبال افطر لازقه في حذاك. وين افطر ابوي؟ يلا ابوي، يلا يلا، دور دور. ابوي هذا بس خلاله هنا. يابا دور، اقول يا الله. ابوي بس خلال احمر. دور. شوف اللي يدور لي بالحكي. شو انا ادور لك؟ ما تقول لي. يا يابي. مش خروح هذا ذنيش الزورات تمشي بك جوا من هنا من هنا. يا ايه، قلت لك ابوي انا اشترك من السوق كيلو افطر احسن لي. ده امشي، ما عليك، امشي يا ابوي امشي. يا يابي ماكو افطر، هاي من هاي الزينة وتطيع علي. ربي ربي فدوه رحت لك، اريد تعبت طلع علي يا ربي. اخ تعبتني ابويا يا يابي. لقيته. ها ابوي محمد. اشرب. اوه عصواي عبالي افطر رايه. والله ما ادري بيك. يلا ابوي، يلا امشي امشي امشي. قلت لك ماكو افطر هنا. ابويا ابويا، طب ما تلحقني ابويا. ابويا قلت لك البس لك حذاء. ابويا هي مال حذاء. تطلع ايه. يا باي. صار بي خطيه هذا، هذا ما الافطر هذا، هذا ما تشمه. ابويا ما تخلينا اخذك للسوق اشتري كيلو ب 2000 دينار، ولا هاي الورطة اللي ورطتني بيها. ابويا اليوم انا حالف اذا ما القى الافطر ما ارجع للبيت. ابويا قبل هو ظل الافطر، هسه ماكو شحه. راح ابويا، لو انا فقر لو انت الفقر. ابويا انا الفقر. عجيب. ابويا انا الفقر، انا راح اروح لاهلي وانت دور بكت تلقى. وين رايح؟ في مال. وين رايح؟ تعال. تعال ارجع. وين اروح لاهلي؟ تعال بلا، دور هنا دور هنا، هذا ماكو نروح. ولك ابويا هاي مال كلاب، هاي بيوت مال كلاب. ابويا دور دور. يا يابا ابويا شوف الصخاري كلها صخاري. دور بس دور. دور اياها زين. ولك طب جوا دور اقول لك. هاك اقول لك ماكو. يا بس دور دور، ما عليك بس تلقى. شنو احنا بالجيش اجباري؟ يا بططب. طب وياك. دور. يا معود لا يحكوا لك. وين؟ وين؟ يا معود وين راح؟ بس لا كلنا الواوية. وين؟ جا لامي ادور على فطور راح وكلنا الواوية. ولك ابويا انه بالي ما اقدر ارجع لاهلي يابا، تاخذني وياك من تروح والله حيت. بس لا قال كومة مال افطر وشرد بيها. ولك ابويا.